السلام عليكم بنات الغزالات ديالي، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله. اليوم البنات بغيت نتقاسم معكم واحد الوصفه جد هائله وفعاله، والمفعول ديالها كيبان سريع ان شاء الله، وهي وصفه لازاله الكحه. كي كتعرفوا البرد هذا وكاع الناس كيمرضوا بزاف وكتجيهم بزاف الكحه وكلشي كتلقاه كيكح، لا الكبير ولا الصغير. دابا بغيت نتقاسم معكم هذه الوصفه فينا كتحتاج مكونين فقط، وكذلك غادي تتبعوا معايا الفيديو. غادي نشرح لكم الطريقه اللي هي بسيطه بزاف، اي واحد ممكن ليه يديرها. هانتوما كي كتشوفوا معايا هذه زريعه الكتان، معروفه وسهله وكلشي كيعرفها، واللي ما عرفاش غيسول عليها العطار. ها هي شتيها عباره على حبيبات قهويين، راه معروفه عند العطار. غتاخدي منها المقدار اللي غيكفيك. مثلا اي واحد كيقول لك يعاني من الكحه ما عليه الا بهذه الوصفه. كناخذوا هاد زريعه الكتان، كتكون منقيه من طبيعه الحال ومغربله من باش يطيح من داك الحشيرات ديالها، وكنطحنوها في الطحان الكهربائي. من بعد ملي كنطحنوها كناخذوا مثلا كاس كبير بحال هذا، يكون فيه الحليب فايض يعني سخون، يكون فيه الحليب سخون كنعمروه وكنلوحوا فيه مثلا على حسب الكميه. درتي كاس صغير غديري فيه 2 معالق كبار، درتي كاس كبير غتضاعفي المقدار. المهم كديري غير الحليب سخون مع زريعه الكتان مطحونه، والوصفه كدار غير في الليل حتى كتبغي تنعسي. انا علاش ما خلطتهاش دابا؟ لانني باقي ما وصلش الليل، باقي ما وصلش وقت النعاس. حنا ما يمكن لينا نستعملوها حتى نبغيو ندخلوا للفراش ديالنا نقصوا في بلاصتنا عاد نديروه. علاش كنصحكم بزريعه الكتان؟ كيوصوا عليها بزاف الاطباء، هي غنيه بالزيوت، هي كلها زيوت طبيعيه وصحيه، كتسرح لينا دوك الشرايين ديال الجسم ديالنا. ملي كيتفتحوا الشرايين وكيتسرحوا يعني الكحه كتبقى كتزول بشويه بشويه. كنوصيكم بها، راه وصفه كينصحونا بها الاطباء. زريعه الكتان معروفه كتداوي ومعروف كتقوي الشعر، كتطلق بزاف ديال الوصفات، ماشي غير الكحل، الوجه، الماسكات الطبيعيه كيداروا بها بزاف. لذلك حيت علاش كي قلت لكم غنيه بزاف بالزيوت، كلها زيوت وكتسرح لنا الشرايين. هادشي علاش نصحتكم بها البنات، وكنتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم وتجربوها. كاع اللي مريض بالكحه ما عليه الا بهاد 2 ديال المكونين، الحليب دافي و زريعه الكتان مطحونه. كتخلطيها مزيان، راه كيجي العصير ديالها زوين بحال كتشربي العصير ديال اللوز مطحون بنينه. واللي ما كيبغيش المسوس غيزيد ليها شويه السكر، شي 2 معالق، ويشربها بالصحه والراحه، ونتمنوا ليه الشفاء ان شاء الله. وكذلك بغيت نشارك معكم واحد المفاجاه اللي درتها لراجلي، وهي على عباره عن كادو في راس السنه ان شاء الله، وكنتمناه يكون عجبكم. خديت لي هذا الديودورون هو من فارماسي، الصنع ديالو كاين في تركيا، ما غاديش تبان لكم مزيان، هي من تركيا من فارماسي. وكذلك بارفان، هادي بارفان من فانسي، شتوها مود ان فرانس، حتى هي من فارماسي، هي من فارماسي. وواحد جيل دوش هو حتى هو من فارماسي، كلهم باك خديتهم من فارماسي. بغيت والمهم كي قلت لكم، المهم هو لو جيست كي كونت. الثمن ما بيش ماشي غالي، ماشي ثمن لا باس به، متوسط. يعني انا بغيت غير ندير مع لو جيست نفرحوا شي شويه، وهذا مكان يعني شاركت معكم الهديه اللي بغيت نقدم للزوج ديالي، بغيت نفرحوا ونفاجئوا. نتمنىكم تردوا عليا الخبر كيف جاتكم، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. خليتكم على خير وباي باي عليكم، كنبغيكم بزاف بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله.
خليتكم.